ولكم ولقد آتيناك سبعا من المثابين سبعا من المثابين والقرآن لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به إلى ما متعنا به أسوأ جميل أزواجا من ولا تعصب عليهم واخفض بسم النفوس صدق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين <سؤال> جعلوا القرآن عجيب فوربك ربك لنسألهم